يوليوز قطب الآداب والعلوم الإنسانية والتعليم الأصيل، ومن 6 إلى 8 يوليوز القطب العلمي والتقني، وكذا البكالوريا المهنية. وسوف تقتصر مواضيع هذا الامتحان حصريا على الدروس التي تم إنجازها حضوريا قبل تعليق الدراسة، وذلك ضمانا لمبدأ تكافؤ الفرص. وفي هذا الصدد سيتم إصدار إطار مرجعي يحدد الدروس التي سيمتحن فيها المترشحون. كما سيعلن عن نتائج هذه الدورة في 15 يوليوز، فيما ستنظم دورة استدراكية من 22 إلى 24 يوليوز بالنسبة لجميع الشعب والمسالك، وسيتم الإعلان عن النتائج النهائية في أجل أقصاه 29 يوليوز 2020. إلى ذلك سينظم الامتحان الجهوي الموحد للسنة الأولى بكالوريا يومي 4 و5 سبتمبر 2020، والذي ستشمل مواضعه كذلك الدروس الحضورية إلى حدود تاريخ تعليق الدراسة. أما فيما يتعلق بباقي المستويات الدراسية فسيتم اعتماد نقط فروض المراقبة المستمرة المنجزة إلى غاية 14 مارس المنصرم، وكذا نقط الامتحانات المحلية بالنسبة للسنة السادسة ابتدائي والسنة الثالثة إعدادي لاتخاذ قرارات آخر السنة الدراسية. وهنا لا بد من التأكيد على السلطة البيداغوجية الممنوحة إلى مجالس الأقسام في اتخاذ القرارات التربوية اللازمة مع تغليب مصلحة التلاميذ. أما بخصوص المترشحين الأحرار فستنظم الامتحانات الخاصة بهم وفق البرمجة التالية: الامتحان الجهوي للسنة الأولى بكالوريا يومي فاتح وثاني يوليوز، على أن تنظم الدورة الاستدراكية لهذا الامتحان يومي 20 و21 يوليوز. الامتحان الوطني الموحد للسنة الثانية بكالوريا ستنظم الدورتين العادية والاستدراكية وفق نفس البرمجة المقررة بالنسبة للمترشحين المتمدرسين. الامتحان الجهوي للسنة الثالثة إعدادي والامتحان الإقليمي للسنة السادسة ابتدائي بالنسبة للمترشحين الأحرار فسيتم تنظيمهما يومي 25 و 26 سبتمبر. وبخصوص امتحان التخرج بالنسبة لشهادة التقني العالي BTS فسينظم من 13 إلى 16 يوليوز، في حين ستجرى المباراة الوطنية لولوج مدارس التجارة والتسيير كنايم أيام 11 13 14 يوليوز، والمباراة الوطنية المشتركة CNC الخاصة بولوج مدارس المهندسين من 16 إلى 18 يوليوز، مع الاقتصار فقط على الشق الكتابي. واستعدادا للموسم الدراسي المقبل فسيتم تنظيم امتحان التخرج بالنسبة لكل من مركز التكوين مفتشي التعليم ومركز التوجيه والتخطيط التربوي بالنسبة للموجهين وأطر التخطيط، والمراكز الجهوية لأساتذة الأطر الأكاديميات وأطر الإدارة التربوية والأساتذة المبرزون، ابتداء من 20 يوليوز، على أن تتم عملية التعيينات خلال شهر غشت 2020. إلى ذلك ستعرف عملية التوجيه المدرسي والمهني والجامعي ابتداء من اليوم إطلاق منصة خاصة تمكن من تدبير جميع مراحل هذه العملية عن بعد انطلاقا من التعبير عن الرغبة. أما بالنسبة لقطاع التعليم العالي والبحث العلمي ففي إطار استقلالية البيداغوجية للجامعات قررت الوزارة باقتراح من ندوة رؤساء الجامعات وبتشاور مع النقابات القطاعية اعتماد المرونة من قبل المؤسسات ذات الاستقطاب المحدود، وكذا بالنسبة لبعض المسالك الانتقائية كالإجازة المهنية والماستر في تنظيم الامتحانات ابتداء من منتصف شهر يوليوز، مع نهج صيغ متعددة للتقييم، وذلك
نظرا لمحدودية أعداد الطلبة المعنيين. كما يمكن لهذه المؤسسات إرجاء امتحانات بعض المسالك والمستويات إلى شهر شتنبر المقبل. أما بالنسبة لمؤسسات الاستقطاب المفتوح فسيتم تنظيم الامتحانات الخاصة بها في شهر شتنبر المقبل، وذلك اعتبارا للأعداد المرتفعة للطلبة ولصعوبة تدبير تنقلهم واستفادتهم من الخدمات الاجتماعية الإيواء والإطعام في ظل ظروف حالة الطوارئ الصحية. كما ستمنح للطلبة إمكانية مناقشة بحوث نهاية الدراسة والأطروحات عن بعد، علاوة على الترخيص للطلبة الباحثين بالالتحاق بالمختبرات بعد رفع الحجر الصحي، ومع الحرص على احترام التدابير الوقائية والصحية اللازمة من أجل القيام بالتجارب العلمية اللازمة لمواصلة أو استكمال بحوثهم. واعتبارا للتواريخ الجديدة للامتحان الوطني الموحد للباكالوريا، فقد تم إرجاء تنظيم جميع مباريات ولوج مؤسسات التعليم العالي إلى ما بعد الإعلان عن نتائج نهائية لامتحان الباكالوريا. وبخصوص الطلبة المغاربة الذين يتابعون دراستهم في الخارج في إطار التعاون الدولي الثنائي بين المملكة المغربية وبعض الدول، والذين التحقوا ببلدهم خلال العطلة الدراسية ولم يتمكنوا من العودة إلى الدول التي يتابعون دراستهم بها نظرا للإجراءات الحجر الصحي، فقد عملت الوزارة على التنسيق مع وزارة الخارجية وسفارات الدول المعنية من أجل تنظيم الامتحانات النهائية لفائدتهم بالمغرب، مع اعتماد المماثلة بالنسبة للطلبة الأجانب الذين يتابعون دراستهم بالمغرب. أما بخصوص قطاع التكوين المهني فسيتم تنزيل الإجراءات التالية: إجراء امتحانات تخرج في شهر شتنبر المقبل بالنسبة لأسلاك التقني والتقني المتخصص والتأهيل. وكما جرت العادة بالنسبة لسلكي التخصص والتأهيل سيتم تنظيم امتحان نهائي الخاص بهم في شهر نوفمبر المقبل، وذلك بعد إجراء التداريب الميدانية. الاقتصار بالنسبة للانتقال من السنة الأولى إلى السنة الثانية بالنسبة لجميع التخصصات على احتساب حصريا نقط فروض المراقبة المستمرة، وإعلان نتائج أواخر شهر يوليوز المقبل. كما تقرر إرجاء جميع مباريات ولوج المترشحين الجدد إلى مؤسسات التكوين المهني بالنسبة لمستويي التقني والتأهيل إلى غاية شهر شتنبر المقبل. وللإشارة فإن امتحانات التخرج ستشمل فقط المصوغات المنجزة خلال الفترة الحضورية. وحفاظا على صحة جميع المترشحات والمترشحين والأطر التربوية والإدارية والأطر المشرفة على تنظيم مختلف الامتحانات، وبالتالي صحة كافة المواطنات والمواطنين، ستعمل الوزارة على اتخاذ الإجراءات الوقائية الضرورية التالية: تعقيم جميع مرافق مراكز الامتحانات عدة مرات في اليوم، توفير الكمامات ووسائل التعقيم وأجهزة قياس الحرارة، العمل على احترام التباعد الاجتماعي، استعمال بعض المنشآت الرياضية، التخفيف من عدد المترشحين داخل المراكز وداخل القاعات حيث لن يتعدى عدد المترشحين بكل قاعة 10 أشخاص بالنسبة لامتحانات البكالوريا. إلى جانب ذلك ستسهر الوزارة على تفعيل الإجراءات التنظيمية اللازمة من إعداد للمواضع وتدبير لمختلف عملية الامتحان وتكييف الامتحانات بالنسبة للمترشحين في وضعية إعاقة، وتدبير إيواء وإطعام الطلبة والمتدربين المستفيدين من الخدمات الاجتماعية. ومن أجل الإعداد الجيد للدخول المدرسي بالرسم الموسم الدراسي المقبل ستنطلق التحضيرات لهذا الموسم ابتداء من منتصف شهر يونيو، على أن يتم انطلاق هذا الدخول المدرسي في 2 شتنبر بالنسبة لقطاع التربية الوطنية، مع تخصيص شهر شتنبر المقبل للاستدراك والدعم التربوي، وذلك من أجل تقوية مكتسبات المتعلمات والمتعلمين وتمكينهم من مواصلة دراستهم
في الموسم المقبل في أحسن الظروف. بالنسبة لقطاع التكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي، سيتم الدخول الدراسي خلال شهر أكتوبر المقبل، علما أن الامتحانات ستنظم خلال شهر سبتمبر المقبل. وختاما أجدد التأكيد على أن الموسم الدراسي الحالي لا زال ساري المفعول، حيث أن عملية التعليم عن بعد لا زالت مستمرة، وذلك لتمكين التلاميذ والطلبة والمتدربين من اكتساب المعارف والكفايات التي ستمكنهم من متابعة دراستهم في السنة المقبلة بشكل عادي ووفق التدرج البيداغوجي اللازم، وكذا لتجنيبهم التعثرات الدراسية التي يمكن أن تصادفهم مستقبلا. وفي هذا الصدد ألتمس من الجميع التلاميذ والطلبة والمتدربين وكافة الأطر الإدارية والبيداغوجية والأسر وجميع الفعاليات المجتمع المزيد من التعبئة من أجل إنجاح جميع هذه المحطات، وذلك خدمة للمصلحة الفضلى لأبنائنا وبناتنا. كما أدعوهم إلى مواصلة الانخراط في هذه الملحمة الوطنية النبيلة التي تعرفها بلادنا، وذلك حتى نتمكن من تجاوز هذه الأزمة العابرة ونرفع تحديات النهوض بالأوضاع الاجتماعية والاقتصادية لبلادنا، ونواصل مسارنا التنموي تحت القيادة الحكيمة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. شكرا